Bismillahirrahmanirrahim. Alors, bonjour tout le monde. Cette vidéo est destinée aux gens qui ont la deuxième année de la fac, économie, dans laquelle on va voir les modules à étudier et ainsi que le plan de chaque module. Alors, on commence. Dans S3, on a 6 modules. 6 modules, lesquels la comptabilité analytique, l'échantillonnage et l'estimation, l'économie monétaire et financière, le marketing de base, l'introduction à l'étude de droit et les problèmes économiques et sociaux. Concernant le modèle de la comptabilité analytique, s'appelle aussi la comptabilité de la gestion et la comptabilité analytique d'exploitation. Comme une petite définition de la comptabilité analytique, elle permet d'analyser la rentabilité de chaque activité d'une entreprise. Alors, quelle est la différence entre la comptabilité générale ou la comptabilité analytique? علاش حنا كنا كنديروا la comptabilité générale obligatoire parce que l'État كتوبليجي جميع les entreprises يديروا la comptabilité générale ويديروا l'enregistrement ديال les opérations اللي كيديروا. وعلاش غنديروا هاد la comptabilité analytique؟ alors فاش غتفيدنا هاد لا كونطابيليتي اناليتيك؟ اول حاجه لا كونطابيليتي اناليتيك ماشي مفروضه من الدوله، ديرها ولا ما ديرهاش ما غتدخلش فيك. دونك علاش كنديروا هاد لا كونطابيليتي اناليتيك؟ باش تفهم الموديل علاش كنديروا علاش كنقراوه. لا كونطابيليتي اناليتيك بيرمي داناليزي لا رونتابيليتي دو شاك اكتيفيتي دون انتربريز. حنا هاد لا كونطابيليتي اناليتيك كنجيو مثلا انا كندير البرودكسيون ديال دو برودوي، خصني نشوف كل برودوي شحال كنربح فيه، واش انا رابح فيهم بجوج ولا مجرد واحد هو اللي كيهز على الاخر واحد راني خاسر فيه. انا خصني ندخل في الجيستيون غن اناليزي ليكو ولا رونطابيليتي ديال شاك اكتيفيتي، غندخل في الديتاي ديال ليكو. في لا كونطابيليتي جينيرال كنا كنكونطابيليزيو لي زاشا لي فونت لي اوبيراسيون ديال لونتربريز اون جينيرال بلا ما كنديطايوش في الداخل ديال لا جيستيون ديال لونتربريز. دابا حنا غنديطايو في الداخل ديال لونتربريز وغنشوفوا لي كو ديال كل برودوي بشحال كيتقام علينا، غنشوفوا لي كو ديال لي زاكتيفيتي اللي كدير لونتربريز. الوغ في البروميير شابيتر غنديروا احنا بغينا نديروا لاناليز ديال رونتابيليتي داكتيفيتي، غنجيو كنحسبوا لي كو كومبلي، الكالكول دي كو كومبلي. هاد لي كو اللي باغيين نحسبوهم عندهم جوج ديال لي ميثود باش كنكالكوليو لي كو ديال شاك برودوي. الاولى هي لي ميثود ديال لا ميثود دي كو كومبلي اللي فيها هي كتركز على لا نوسيون ديال لي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت. الفرق هنا كنفرقوا ما بين لي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت، وكنحسبوا له لي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت باش كنخرجوا لي كو ديال شاك اكتيفيتي وشاك برودوي في الميثود ديال لي كو كومبلي. في الميثود دوزيام ميثود غنقراو في دوزيام شابيتر، غنقراو في الميثود لو كالكول دي كو بار لا ميثود دي كو فاريابل. غنحسبوا بلي كو فاريابل، الميثود ديال لي كو فاريابل. هاد لي كو فاريابل العكس ديال هادي كترتكز على لي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت، هنا كترتكز على لي شارج فيكس ولي شارج فاريابل. يعني كل وحده بلي كونسيبت ديالها بلا ميثود ديالها باش من طريقه كتحسب. باش حنا كنحسبوا لا رونطابيليتي وكنحسبوا واش رابحين في لي زاكتيفيتي واش رابحين في هذا وخاسرين في الاخر، كنديطايو في لي كو ديال شاك برودوي. لو دوزيام موديل سي ليشانتيوناج اي ليستيماسيون. ليشانتيوناج و ليستيماسيون هو الكماله ديال لا ستاتستيك والبروبابيليتي اللي كاينين في اس 1 و اس 3. الوغ غندوزو ليشانتيوناج و ليستيماسيون وغنكملوا عليهم، غنزيدوا ونشوفوا شي حوايج اخرين، غنديطايو في ديك لا ستاتستيك. ملي كنا قرينا لا ستاتستيك كنقراو سيري دوبل وكنديروا ليستيماسيون، كنستيميو اكس بارابور بي، كيعطيوك بي وكتاستيمي اكس. دابا حنا غنقراو ديك ليستيماسيون غنقراوها وغنديطايو فيها باش من لوجيك كندير ديك القضيه. بروميير شابيتر غنقراو ليشانتيوناج اللي غنشوفوا فيها comment on fait comment prendre une échantillon، كيفاش باش من لوجيك انا كناخذ ديك ليشانتيون. غنقراو الانواع ديال ليشانتيون. كاين ليشانتيون الياتوار عشوائيه، كناخذ عشوائيا، كنجيو انا كناخذ
صافي كناخذ واحد لابارتي من هاد عباد الله باغي ندير لهم انا ليستيماسيون ولا ايشونتيون، غنجي غناخذ واحد ليشونتيون من ديك صافي غناخذ عشوائيا الياتوارمون غناخذ واحد بارتي من تما. وكاين ليشونتيون نو الياتوار ما كناخذوش عشوائيا حيتاش كاينين شي كريتير غنبقاو ناخذوهم اون كونسيديراسيون. ملي كناخذو سوا ايشونتيون الياتوار سوا نو الياتوار، كاين واحد اللعيبه اللي كاين الفاريابل الياتوار هو اللي كيدخل واش من فاريابل غناخذو واش من ايشونتيون غناخذو اون كونسيديراسيون. غندوزو ملي كناخذو ليشونتيون، ها حنا خدينا ليشونتيون كنديرو لها ديستريبيسيون، كنحسبوا لها دي بروبابيليتي، كنحسبوا لها داكشي كامل ديالها على حساب ليشونتيون. وملي كنحسبوا ليشونتيون كناخذوا لي فاريابل كاملين، خصنا نستيميو على حساب لا بوبولاسيون. انا خديت غير 10 د عباد الله وانا خصني ندير ليستيماسيون التقدير على 100 د عباد الله. ما قد باغي انا ندير لاناليز للسكان ديال المغرب شحال كيستعملوا الانترنت، غناخذ مثلا 100 د عباد الله وندير لهم لاناليز ايشونتيون فيها 100 وغناخذها الياتوارمون 100 د عباد الله من مدن متفرقه، غندير لهم لي فاريابل غنحسب لهم لي بروبابيليتي شحال كيخدموا وغندير ليستيماسيون للسكان ديال المغرب كاملين. كاين جوج ديال لي ميثود، ليستيماسيون بونكتويال وليستيماسيون باغ انترفال دو كونفيونس. واخا كنحطوا حنا دي زيستيماسيون احنا خدينا 100 وكنوليو كنستيميو على المغرب كامل، ولكن ملي غنستيميو كنحطوا واحد الانترفال كنقولوا له راه ممكن نغلطوا، الا غلطنا غتهبط والا طلعت غتطلع، كتحط له لا مارج شحال باش ممكن تطلع وشحال باش ممكن تهبط في الانترفال دو كونفيونس. ولا ليستيماسيون بونكتويال كاينه غولاسيون كتخرج ديريكت من ليشونتيون للبوبولاسيون. Troisième module, l'économie monétaire et financière. L'économie monétaire, comme une petite définition, peut être définie comme le volet de l'analyse économique qui, pour principal objet, l'étude de la monnaie et les mécanismes de financement de l'économie. هنا هاد l'économie monétaire هي مجرد واحد الفولي من الاناليز ايكونوميك، كنديروا واحد الاناليز ايكونوميك ولكن كيركز على لا موني واللي ميكانيزم ديال الفينونسمون ديال ليكونومي اون جينيرال. في البلان ديال الكور شنو غنقراو في هذا البلان ديال الموديل؟ غنقراو اولا في شابيتر 1 غنقراو ليستوريك ديال لا موني، كيفاش بدات لا موني، كيفاش من نهار بدات المقايضه لو تروك و تال هاد النهار لا موني سكريبتوريل لا موني كاملين تال دابا. يعني من نهار بداو جاو دازو على القطع المعدنيه الذهب والارجون ولا غيزيدوا عاوتاني لي بابيي وغيزيدوا عاوتاني لي شاك وغيزيدوا حتى لا يوصلوا لا موني سكريبتوريل غير مسجله ما كايناش حتى في الواقع. دونك جميع لي فورم ديال لا موني غنقراوهم هنا كيفاش التطورات ديالو. دوزيام شابيتر لا كرياسيون دو لا موني، باش من لوجيك كنصنعوا الفلوس. هذا السؤال الا كنتي كطرح علاش الدوله ما تصنعش بزاف وتفرق على الشعب وهي حيدت البطاله وحيدت كلشي وحيدت الفقر، حنا غنشوفوا باش من لوجيك كنكرياو لا موني كنصنعوا الفلوس في شابيتر 2. في الثروازيام شابيتر غنشوفوا البوليتيك مونيتير، السياسات الماليه والاقتصاديه الماليه اللي كتخدم بهم الدوله وكتخدم فيهم لوطو دانتيري ولوطو ديريكتور في شابيتر 3. Quatrième module, le marketing de base. هذا الموديل une chose à dire قبل ما نكملو، لا كونطابيليتي اناليتيك موديل خدمه 100%، ليشونتيوناج ديستيماسيون موديل خدمه 100%. يقدر يكونوا دي كيسيون تكون فاهمه مثلا ديفينيسيون شنو الفرق ما بين الكونطابيليتي جينيرال، هنا ديفينيسيون ديال ايشونتيون الياتوار فاريابل الياتوار ليستيماسيون بونكتويال، دي كيسيون تكون بحال هكا. ولكن خدمه الموديلات خدمه براتيك حتى هو خدمه ديشونتيوناج وليستيماسيون خدمه ايكونومي مونيتير فينانسيير نقدروا نقولوا 80 حفاظه وغتبقى لك 20% ديال الخدمه هنا في لا كرياسيون ديال لا موني. الماركتينغ دو باز والانتروداكسيون البروبليم ايكونوميك اي سوسيو مجرد حفاظه بثلاثه بهم، هذا فيه نص وهذا الجوج
خدمه كومبلي، كونتابيتي اناليتيك وليشونتيوناج الخدمه. ندوزو لكاتخيام موديل ماركتينغ دو باز. هاد الماركتينغ دو باز كيفاش انا ندير التسويق ديال واحد البرودوي من السميه ديالو ماركتينغ، يعني كيهتم بالمارشي. ديما غتبقى تدرس المارشي، الكونسوماتور، البرودوي، جميع الاشياء، جميع لي تكنيك. نشوفوا ديفينيسيون صغيره. لو ماركتينغ دو باز كومبرون toutes les activités qui dirigent le produit du producteur au consommateur. جميع الانشطه اللي غياخذوا البرودوي من النهار الاول تيوصلوه للكونسوماتور. ملي غنصنع انا البرودوي وغندير جميع الانشطه توصلوا للكونسوماتور، تما فين هاد الانشطه كتهتم بهم الماركتينغ. يعني شنو هما هاد الانشطه؟ انا غندرس اولا البروسيسوس داشا، كيفاش داك السيد كيشري، باش من لوجيك كيفكر ملي كيبغي يشري، كيفاش غندير انا البوبليسيتي، كيفاش غنخدم. نقراو عاوتاني لو برودوي. اولا غناناليزيو البرودوي ملي كنعرفوا البروسيسوس داشا وشنو كيبغي هو، ولا مارك ولا غام، ولا غنوليو نركزوا على البرودوي ونشوفوا نبقاو نديروا له دي كاركتيرستيك اللي غيبغيهم الكونسوماتور. وحيتاش في هذا الكونسوماتور في البروسيسوس داشا غنجيو نقراو موراه اللي شنو اللي كي انفلونسي لا ديسيزيون ديال الكونسوماتور ملي كيبغي يتاخذ قرار. انا ملي كنبغي نشري شنو هما المعايير اللي كناخذهم من كونسيديراسيون؟ غنبقى مثلا نفكر في المجتمع، نفكر في البخي، نفكر في هادي، نفكر في هادي، هادو كاملين غنبقاو ناناليزيوهم في لو برودوي. لي 4 بي ديال البرودوي كاين البرودوي. لي 4 بي كيتسماو هما البرودوي والبري ولا بلاص والبروموسيون. هاد الربعه ديال الامور خص تركز عليهم اي شركه تهتم بلو برودوي وبالبري وبالبروموسيون اللي كدير وبلا بلاص اللي كتبيع فيها. لي 4 بي. وغنقراو السيكل دو في ديال ان برودوي. البرودوي عنده واحد السيكل دو في. لونسمون كنبداو كنلونسيوه، وكاين لا فاز الثانيه. كاين 4 ديال لي سيكل دو في. كاين الاولى اللي هي لونسمون، يلاه لونسينا البرودوي. وكاين الثانيه اللي هي الكرواسونس، هو البرودوي غادي وكيتباع وكيتشهر بزاف. وكاين عاوتاني كاين المرحله الثالثه اللي هي لا ماتوريتي، واصل لافا ما يقدرش يطلع اكثر من داكشي. وكاين اخر مرحله اللي هي لو ديكلان، صافي كيولي كيهبط. مثلا نشوفوا مثلا نشوفوا البلاي ستيشن كانوا مثلا الناس اللي داروا دوك لي برودوي دوك لي ماشين كيبيعوهم لونسمون كرواسونس، كانوا طالعين ووصلوا لواحد لا ماتوريتي اللي حقوها. ودابا صافي ولاو للديكلان، ما بقاوش دابا كيتخدموا. صافي شكون كيخدم دابا بلاي ستيشن؟ شكون كيمشي لها؟ السيفير كذلك من بعد غيولي صافي كلشي عنده الانترنت في الدار. شادير بالسيفير؟ يعني اي برودوي، هادو مجرد كنعطي امثله. اي برودوي عنده 4 سيكل دو في. كي هابط في لونسمون، بعدا يلاه بادي طالع في الكرواسونس، كيوصل لا ماتوريتي وكيولي كيهبط الديكلان. صافي حتى كيندثر كيمشي في حالته. غنشوفوا لي بوليتيك ديال البري. شمن بوليتيك وشمن سياسه كنفيكسيو حنا البري، باش من لوجيك كنفيكسيو لي بري ديال لي بيان ولي برودوي. وغنشوفوا عاوتاني لي بوليتيك ديال ديستريبيسيون ديال لي برودوي ديالنا باش يوصلوا للكونسوماتور. 5e موديل لانتروداكسيون ا ليتود دو دروا. في هذا الموديل غنبعدوا على المجال ديال ليكونومي 360 درجه، وغنمشيو نقراو شويه القانون. الا كنا في اس 1 اس 2 ما هضرناش على الدروا، فغنجيو لاس 3 غنقراو واحد الموديل اللي غيدخلنا شي شويه للدروا. غنعرفوا دي نوسيون دو باز على الدروا. مثلا غنعرفوا الدروا اوبجيكتيف، دروا سوبجيكتيف، الانواع ديالو، كيفاش كيتالابوغا، لي تيب ديال الدروا، لا لي سورس، شكون كيحط لنا القوانين وداكشي كامل. غتقرا البرلمان، مثلا القرارات اللي كيحطهم الوزير، وكاين الظاهر اللي كيصيفطوا الملك. هادشي كامل غنقراو في لي سورس ديال الدروا. ليلابوراسيون ديال لي لوا، كيفاش كيتم ليلابوراسيون ديال لي لوا في الحكومه والبرلمان ودوك الامور كاملين. فهاد لا بارتي. في نوتخ بارتي شنو هما لي كاركتيرستيك ديال لي لوا كذلك،
يعني فارضين على كل شيء جينيرال، ماشي ما كيختاروش واحد. هادشي كامل غنقراو دي نوسيون دو باز على الدروا. يلاه ندخل الدروا كاين بزاف ديال لي تيب، ماشي ما كاينينش دي شابيتر، ما كاينش دي شابيتر هكا 100%، وانما غتقرا تبقى بارتيات على حسب كل بروف. هادشي اللي كاين اون جينيرال. ممكن تقرا لي تيب ديال لي تريبيونال اللي كاينين، المحاكم اللي كاينين في المغرب قريناهم. غتقرا عاوتاني كيفاش كتسمي لابوغاسيون ديال البارتي، حزب الا بغيتي دير حزب شنو هما الشروط وداكشي كامل. كاين بزاف ديال التويشيات غيكونوا في الكور. مازال غيحط كل بروف غيحط الكور ديالو تشوف شنو غيقري فيه. لو ديرنيي موديول لي بروبليم ايكونوميك اي سوسيو، السميه ديالو كتعني المشاكل الاقتصاديه والاجتماعيه. قالوا غنقراو حنا المشاكل اللي مرتبطه بالاقتصاد وكيأثروا لنا على المجتمع في وقت واحد. كيأثروا لنا في الاقتصاد والمجتمع، يعني مشكل صادر من ليكونومي وكيأثر على المجتمع. دونك في البروميير شابيتر غنتريتيو سو ديفلوبمون ولا كروسونس ايكونوميك. هادو كوم بروميير شابيتر غنقراو فيها سو ديفلوبمون والكرواسونس ديال ليكونومي. في الدوزيام شابيتر غنتريتيو السوجي ديال لانفلاسيون الشوماج. جو ميكسكوز التضخم، غنقراو التضخم مشكل اقتصادي. وغنوليو نقراو كذلك في الثالثه شابيتر الثالث غنقراو على الشوماج. يعني كاين دي بروبليم ايكونوميك، الا ما كانش الكرواسونس ايكونوميك او بيان ليكونومي ميته فالشوماج غيكون طالع. لانفلاسيون كذلك، الا كانت لانفلاسيون مثلا لانفلاسيون غتكون هابطه بزاف غيكون الشوماج طالع. كان الشوماج هابط غتكون لانفلاسيون طالعه. المهم فهادشي كامل في لي برودوي في لي بروبليم ايكونوميك اي سوسيو. هادشي فيما يخص البلان ديال الكور. البلان ديال لي كور ديال اس 3 ايكونوميك اس 3 ايكونومي في لافاك. تقدر اي بروف يزيد شي شابيتر ولا ينقصها ولا على حساب الكور ديال كل بروف. ملي يحط الكور البروف ضربت ليله على الكور ديالو، وشوف شنو زايد شنو ناقص وقرا بالكور ديالو بريباري. وخذ دي زوفراج من الانترنت، خذ من لي بيبليوتيك اللي كاينين في لي بلاتفورم، بحث وقرا مع راساتك ما غاضرك حتى حاجه. الله يعاونكم حتى المره اخرى.